سلام البنات، اليوم جبت لكم سلعة العيد، سلعة ما شاء الله في la qualité والقماش. وجبت لكم البنات les modèles تاع 2026 راهم tendance دايرين حاله. كملوا حبيباتي la vidéo هكا باش تشوفوا قدامكم les modèles وتشوفوا الالوان. مرحبا بكم. صباح الخير البنات، صباح الانوار، صباح الطاقة الايجابية، صباحكم بربحكم، ان شاء الله تكونوا كامل هانيين ومتهنيين وتكونوا بصحة جيدة. انا الحمد لله راني في نعمه، توحشتكم بزاف بزاف وتوحشت نشارك معاكم روتيناتي. على بالي بلي تقولوا لبنى راهي تغيب علينا، mais كي نجي راني نجيب لكم الجديد، يعني ما نجيش يديا فارغين. نحب نرحب بزاف بزاف بالمتتبعات اللي دخلوا عندي جدد، نحب نقول لكم شرفتوني في القناة، ان شاء الله تعجبكم وتستفادوا منها. قبل ما تبداو تشوفوا la vidéo تاعي تاع نهار اليوم، على بالي بلي راح تعجبكم بزاف بزاف، ما تنساونيش ب les j'aime و les commentaires هكا باش تزيدوا تحفزوني ديما نحط لكم الجديد. جبت لكم حبيباتي السلعة تاع العيد. شوفوا جبت لكم موديل 2026 في ال qualité المليحه وراهم مخيطين. كما شفتوني البنات في بداية la vidéo كنت نص الصباح ناشطة، رحت جبت la commande تاعي vérifiتها كامل هكا باش كل وحده تدي la commande تاعها وهي متهنيه، يعني ما تلقى فيها حتى défaut. جبت البنات quatre couleurs، يعني كل couleur خير من خوه، بزاف بزاف ملاح. واللي وصاوني عليهم راني بعثت لهم يعني photo réelle، بعثت لهم في الواتساب ولا في الفيسبوك كيفاش تجي ملبوسه، تجي ما شاء الله. القماش البنات راهو ما يشربش، قماشهم بزاف مليح. وثاني تجي معاهم هذيك الحزام اللي فيها البابيو، تجي معاهم ال serre-tête تاعهم. شوفوا البنات لهنا جبت في ال orange تاعها ما شاء الله تهبل في لبستها، ثاني في اللون الازرق، وثاني البنات جبت في ال rose وجبت في الموف. راهم خلاصوا لي البنات، راهي بقات لي فرد وحده في الموف اللي لحقت عليها بصحتها. هذو البنات الطلبيات كاين اللي وصلتهم وكاين اللي مازال ما وصلتهمش. هذا البنات اللي راكم قاعدين تشوفوا فيه دركا راهو موديل جديد، راني هذا وين جبتو، مازال ما حليتهمش حبيباتي باش نصور لكم وتشوفوهم. mais لهنا البنات حليت لكم وحده تشوفوها بزاف بزاف مليحة. شوفوا نفس الموديل تاع الاول اللي جبتو تاع ال papillon، mais تختلف فيه فرد حاجة صغيرة. شوفوا لي ساعة البنات la finition، شوفوا لي الخياطة تجي هي ثاني معها ال serre-tête تاعها. شوفوا لي البنات الالوان، راني قلت لكم البنات راهي في القماش المليح، ماشي تجي عندي وحده تقول لي لبنى القماش خفيف ولا، راني قلت لكم البنات كي نجيب لكم حاجة يعني ديوها وعينيكم مغمضين، واللي مالفين يشريو من عندي راهم يعرفوا سلعتي بلا ما نشكر روحي. يدخلوا لهنا les commentaires وخليوا لي رايكم من ناحية الحوايج اللي نجيبهم ولا المعاملة. المهم شوفوا البنات اللي هنا فيها les couleurs ما شاء الله، les couleurs صيفية ربيعيه. وتجي لهنا البنات الحاجة اللي تختلف في الموديل الاول، الموديل الاول البنات قلت لكم فيه البابيون، هذه جاي معاها حزام، تقدروا البنات تربطوه على شكل بابيون. شوفوا واش عريضة راهي البنات، ما تتلبس style قندورات، تلبس style robe، تجي ما شاء الله في لبستها. والفوق البنات جات بزوز مراوح كما كنتوا تشوفوا فيها. ونزيد ناكد ونعاود البنات، هاد القنادر راهم ماشي سواقي، راهم مخيطين هكا باش نتفاهموا، باش ما تقولوش لبنى راكي تغلي علينا ولا. شوفوا البنات راهم مخيطين في القماش المليح، طوال وعراض، تجي معاهم ال serre-tête تاعهم. شوفي اغسلي والبسي. ومرحبا بكم حبيباتي كامل، واللي شراو عليا نحب نقول لكم شكرا على الثقة اللي درتوها فيا، تلبسوا ان شاء الله بالصحة والهنا. normalement اللي داوها عليا كامل راهم داوها للعيد، مع جاي sixième، جاي ال BEM، ال bac، ان شاء الله ربي ينجحهم كامل وتشوفوهم في اعلى المراتب، خاصة اللي ولدها ولا بنتها راح يفوت شهادة تعليم المتوسط ولا الباك. لهنا البنات بعد ما خرجت انا تغديت برا، تعرفوا مع كنت في شركة ياليدين كان شوية الغاشي، vérifiيت السلعة تاعي وروحت، كنت تغديت وروحت. مع العشية لقيت يما دارت لنا هذا الفطاير، جاو بزاف بزاف ملاح وخفاف. شوفوا انا نموت على الفطاير تاع يما، كي نديرهم انايا ما ناكلهمش، mais كي ديرهم يما ناكلهم، جاو خفاف. على بالي راح تقولوا لي لبنى حطي لنا الطريقة كيف دارتها، والله يا البنات ما شفتها كيف دارتهم. كي رحت لقيتها قاعدة تقلي، عاودت تمقليت معاها، قالت لي درت شوية فرينه، درت شوية تاع الدقيق، يعني ما دارتهمش بالفرينه وحدها. وشوفوا البنات كيفاش جاو خفاف، جاو ما شاء الله. هذو الحبات تاع يما قالت لي ديري لي عليهم شوية السكر كيما نديرو بكري. انا الحبات تاعي درتهم في السحنه وحدي، درت فيهم شوية كراميل، تقدروا ديروا فيهم المعجون، يعني كما تحبوا نتوما، ديروهم على تاي ولا قهوة حليب، خاصة لولادكم كي يخرجوا كالعشيه من القراية، ولا ديروهم معاكم تخرجوا ديروه كخرجه ربيعيه. المهم حبيباتي تقهوينا بيهم، كنت طيبت قهوة حليب، ما شاركتش معاكم كلش، كنت شوية عيانه. لهنا البنات مع العشية قالت لي يما ديرين، انا درت لكم حاجة للقهوة وانتيا ديرينا العشاء. راح ندير حبيباتي تليتلي. قولوا لي البنات اللي تبعوني في الولايات المجاورة كيفاه راهو الجو عندكم. حنايا شوفوا في الصباح صيف عندنا، يعني السخانه، غير توصل بنات الوحدة ساعتين يبدا السحاب، يعني الخريف، ومن بعد العشية الشتاء. شوفوا هذه الايامات عندنا الامطار راهي ما شاء الله عندنا في ام البواقي. قولوا لي البنات وش هي كيفاه راهي الاجواء عندكم اللي تابعوني خارج ولاية ام البواقي. لهنا حبيباتي لهنا جبت تليتلي تاعي، كنت درت sachet ونص، فورته 3 مرات هكا باش يجيني طايب مليح ويجيني ابنين. بالنسبة لبنات la sauce، درت la sauce عادي راكو تعرفوا، درت شوية خضرة، درت الدجاج، خليته البنات تقلالي مليح. ومن بعد كما شفتوا انا ديما نمرق الماكلة تاعي بالماء سخون باش تجيني بنينه، ما عنديش البنات الحمص باش نلوح في تليتلي يجي ما شاء الله. ثاني البنات قلت لكم فورته 3 مرات، ومن بعد la sauce تاعي نحيت منها كامل هذيك الخضرة والدجاج، قليته. شوفوا البنات دارنا لو كان ما نقليش الدجاج والله ما ياكلوه. درت له شوية تاع الملح، درت له شوية تاع الزبدة والزيت، عاودت قليته مع الخضرة هكا باش يجيني بنين. وبالنسبة للبنات التليتلي تاعي ثاني كنت قلت لكم فورته 3 مرات، عاودت جمرته مليح في la sauce. انا البنات كي نحب ندير حاجة تاع العجين، شكون كيما انا تخلي لي في التعليقات، نشتي نديرها شوية بكري هكا، تعرفوا الحاجة تاع العجين وين تنزل وين تجي بزاف بزاف بنينه، تليتلي ولا مقارونه ولا شخشوخه ولا سباغيتي، نحبوا على الاقل ينزل نص ساعة يجي بزاف بزاف بنين. وكما راكم تشوفوا حبيباتي زدت شبحته بشوية تاع العظام، كنت غليتهم في الماء وجا بنين بنين تاع وقته. انا قلت لكم بنات حنا العشية بزاف عندنا بارد الحال، مع كاس تاع الجازوز بارد، واش نحكي لكم شهيتكم في الجنة. ونقول لكم البنات هاد الايامات profitيو الخرجات في النهار، ما تخرجوش العشية، parce que ديما العشية يكون الرعد، تكون انه انا كي تكون عندي البنات commande ولا عندي قضية ديما نخرج الصباح. ولا هنا البنات هذو هما les robes اللي راهم متوفرين عندي، راني خليت لكم حتى اخر la vidéo هكا باش تشوفوهم مصورين. اللي مهتمة وعجبتها سلعه العيد راح نقول لك حبيبتي تواصلي معايا، راح نخلي لكم الرقم تاعي، ولا اللي حابة تتواصل معايا في الواتساب ولا في الفايبر، نقول لكم مرحبا بكم كامل، ونتهلاو في رواحكم وفي صحتكم وفي اولادكم، ونحبكم بزاف بزاف. سلام.